واليوم جيتكم بالفقاس ديال العيد اللي غينجح لكم من الطريقة الاولى. تبعوا معايا غير المراحل وما غاديش تندموا. هنايا كنحتاج 3 ديال البيضات، كاس ديال السنيده، واحد sachet ديال ال vanille. كنحرك كلشي بيديا، ضروري اختي تخلط باليدين. كاس ديال الزيت، كاس ديال الجنجلان، وجوج معالق كبار ديال النافع، وحبه حلاوة مهرمشين شي شوية. هنا عندي واحد الكاس ديال اللوز نقعته في الماء زهر من قبل باش هكا يرطاب. الا ما درتوش هاد الطريقة هادي ديروا اللوز يعني مقطع شي شوية، قطعوه. هنايا ضفت نص كيلو ديال ال force وخماره، وكنعجن كلشي وكنقطعو 3 ديال الكرات هذا الشكل هذا. صافي، وكنشكل الفقاص ديالي. من بعد كندهنو بالبيضه وشوية ديال الكاكاو المر او نسكافيه. من بعد كنتقبو هكا غير باش ما يطرطقش وما يتهرش في الفران. صافي، كنشعلو عليه العافية مهيله حتى كيطيب نص طيبه. من بعد كنبيتو ليلة كامله، ومن بعد كنديرو يعني من بعد ما كنخرجو من الفران كنبيتو في سربيته تكون فازقه. هذه من بين الطرق اللي باش كينجح معاكم. من بعد كنقطعوه في الصباح، صافي، وكندخلو الفران كيتحمر وكيجي على هذا الشكل هذا، كيجي رائع وزوين. كنتمنى انكم تجربوه وما تنساونيش من القليبات ديالكم. بالصحة والراحة، وعيد مبارك سعيد.